اي. ام خليل من كمان. هذه جارتي الذيبه دايما لاصقه فيا. ان شاء الله يا ربي يعقوب السوريه. شويه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم عند ام خليل. اللي jamais دخلت عندي نقولها ودخلت اليوم نقولها مرحبا بك والف الف مرحبا. شوفي شوفي الزهر تاعك كيفاش دخلتي ولقيتي الله الله تحضيرات العرس والتقديمات والتوزيعات وتحضيرات نهار تعليق الشورى. الله الله، يعني هذو من عادات وتقاليد الجزائريين. من قبل ما تجي العروسه تعلاق شورى، نقولوا تعلاق شورى، هذاك النهار تجيب فيه القش تاعها. حنايا نوجدوا الحلوى ونوجدوا واش يشربوا قهوه ولا تاي وكامل، وهما يجيبوا القش تاعهم، نقصروا شويه ويخملوا قش عروستهم بنتهم هكذا. وكما قال لك نديروا كامل الواجب وتبعوا معايا كامل للاخر. نوريكم ثاني شويه من مصبوحي. هذا عرس كامل مكمول من نهار تعليق الشورى كما راكم تشوفوا. بعد ما راحوا وكامل خملوا الصالون تاعهم كما هكا تاع العروسه. هذه دار العروسه، بالبركه عليك ومزيان السعد ان شاء الله، والعقيبه ان شاء الله، العقيبه ان شاء الله للذريه الصالحه ان شاء الله يا ربي. والكامل اللي راه متمني حاجه في قلبه ربي يكملها له ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. Bon، من نهار تعليق الشورى وبعد ان شاء الله يومين ولا جا نهار العرس، نهار ال cortège. قارة هنايا عند باب داري فالشباب، يقولوا فالشباب. شوفوا ديك الطوموبيل شحال شابه. انا نخليكم شويه مع الزرنه تفرجوا وتمتعوا واستمتعوا، والعاقبه ان شاء الله كامل ليكم. وانا هنايا خليت حتى ال cortège خرج، وبعدين خرجت مع البنات مع عائشه وكوكي. رانا رايحين صاله ماشي بعيده بزاف، وكان برد الحال وكامل، يعني حاله غير واحد 5 دقائق ولا وكنا حنا وصلنا للصاله. وحنا كي وصلنا كانوا déjà صبنا صاله معمره مليحه، mais ال cortège كان مازال ما جاش، العروسه كانت مازال ما جاتش. profit يت ال maximum وقلت نصور لكم شويه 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 من la scène، شويه من الحضور، من الحلوه، من العشاء، منا، وراكم معايا تتفرجوا الى حين يبدا. راكم تشوفوا كي دخلت العروسة بالزرناجيه، الله الله، تبدا التصديره. اكيد الملابس الجزائرية ما نهضروش عليها، غنية غنية وعريقه عريقة ما شاء الله، وما نقدرش نصوركم عارفين علاش. المهم وقلت لكم يجيبوا لنا القهوة، قهوة وحليب، ويجيبوا gâteau sec. هذيك هي عبر ما نشربوا قهوة، نقصروا، يشطحوا شوية، يلخوا شوية، وطبوع جزائرية مختلفة. انا راني نمونطي في الفيديو وان شاء الله ما يديروليش حقوق الطبع والنشر، لاني راني عاودته plusieurs fois. كل ما نحي يقولوا لي لا لا نحي هذا المقطع، نحي هذا المقطع، يعني كل درجه اني حتى ما حبيتش نحط هذه la vidéo. قلت لكم كل مرة حتى يتكونفيرتا في اليوتيوب ويبطى باش يتحمل، يروحوا يديروا لي عليه منع حقوق، منع النشر، والله العظيم غير صعيبة. المهم نحاول ال maximum ان شاء الله اليوم نحاول باش نعاود نطلعو وان شاء الله يطلع لي هذا ما كان. نكملوها مع الراي. سيري الراي، هيا هيا. ويلا تسيبارينا انتي الحنانة اللي كيصرالي قدام ال monde. يقولوا يعشق، يقولوا خايف منها. يقولوا صحيتها مش راني حاملها، سكنتي العيون سكنتي الخاطر. allez. هيك القدام. على ذاك الشاطر. الريسك عليها وخلي معاها القمر. allez، قال لك قيسكم، على بالي تقيسكم، ماشي لك حتى حاجة ما تستاهل. يا بابا. هنايا ندير dédicace الناس وهران، نقول لهم يعطيكم الصحة، وراني عاودت لكم ال dédicace يا سيدي. يمات فرح نقول لك نحبك نموت عليك، وبوسي لي فرح الدبدوبه تاعي. رازان ويا رازان ويا رازان، وانا نقول ليماها عاقلة رازان، وهي تقول لي لا لا سي عاقلة وقعدت عاقلة ولبسه القبايل، الله الله. ما نسيتكش ميسم، ميسم ثانيك عاقلة وكانت ما شاء الله poupée. بسلامتهم كامل، بسلامتكم كامل، كنتو ما شاء الله. مريومه كنتي تهبلي وحبيت نعضك وما حبيتيش وكنتي زحفانه وزحفانه شابه بزاف يا مريومه. ربي يحفظهم ان شاء الله كامل. هي ليكم ميسم تشطح. قلت لكم ربي يحفظكم كامل ان شاء الله وربي يخليكم مع les amours les amours. راكم حالفين ولا؟ معليش بيبدا بلا portable هكا، هيا تفكري شوية الخدمة قليل مالكي. قيسكم، على بالي تقيسكم، ماشي لك حتى حاجة ما تستاهل. ام خليل من الكبار. ايوه سمعتوها، قالت لكم ام خليل من الكبار. شكرا لك يا حبيبتي، كان دي جي ولا اروع، دي جي ما شاء الله يعطيكم الصحة. كان déjà دارت لي dédicace وانا ما سمعتهاش بزاف، ما سمعتهاش كي عاودت رجعت قلت لها عاودي وما حبيتش نديرونجيها. l'essentiel عاودت لي dédicace تاعي، ربي يحفظها ويخليها ان شاء الله يا ربي. الصاله مازالت معمره ومازالت مقلبه كما يقول لك، و rythme عالي عالي. فرحنا بزاف، كملوا معايا كامل. Déjà هنايا ما بقاش كما يقول لك يبداو يسربوا كامل. العشاء سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي ما حطيتش les photos ولا les vidéos، الله غالب، راكم عارفين ام خالد كي تندمج الله غالب. راني كي شفت la robe تاعك يا ندى اتفكرتك ندى. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا ربي، والباك ان شاء الله راه في الجيب، ان شاء الله يا ربي ربي يفرحك وتفرحينا ونسمعوا الزغاريت وندير لك فيديو يا ندى هكذا ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي ليك والجميع، الجميع الطلبة ان شاء الله، اصحاب ال BEM واصحاب الباك ان شاء الله كامل كامل، بلا ما ننسى اي واحد. ان شاء الله يا ربي يفرح كل ام وكل واحد مجتهد، ولكل مجتهد نصيب ان شاء الله باذن الله. بالنسبة للحشا وللطباهج وللطواجن وكامل، هذو هما التحضيرات، هذو هما واش وجدوا. الطباخ وجد شطيطه الدجاج، شطيطه تاع viande hachée، تاع الداند، وحدهم، و dinde بالزيتون و champignons كامل وحده، ومريقه بيضاء. درنا ثاني شلاضه تاع الروز، macédoine، الروز بال thon كامل، يعني كلش موجد، كلش الله يبارك م préparé. ولاو يوجدوا ويحطوا كامل، وهذيك هي. وسهره متواصلة مع الدي جي والعلاوي والدنيا، يعني واش نهضر واش نخلي. كملوا معايا وراكم تتفرجوا، ويعطيكم الصحة، يعطيكم الصحة، كان كلش top. ما تحبسي لي كلش. يقولها بدون تعليل. ودخل العريس ودار الخاتم وشطحوا ودونساو وكامل، وخلصت النهاية. وما زالت النهاية تاع الفيديو مازال ما خلصتش، يعني كل عرس خلاص لازم ام خليل هيا لمي، لبسي حجابك وملايتك ويلا للدار. وطلعنا للدار نتمشاو مع جاراتي وكامل، وهذه هي. تبعوا معايا ثاني كي وصلنا للدار. ومن ذاك الغدوة الصبوحي، العادات والتقاليد تاعنا صبوحي كانوا زمان يديروا الفطور، يوجدوا للمالين العروسة، يوجدوا لهم شوربة بيضاء بالروز والدجاج وكامل. حنا هنايا ناس الوسط الجزائر تيبازا وبليده وكامل كانوا يديروا هكا، يديروا لحم الحلو، يديروا شلايط، وكانت يمات العروسة هي تجيب الفطور، ومالين العريس ثاني كيوجدوا. mais دركا نقصوا ملي كلش غلا وكلش زاد وكامل، نقصوا ولاو يوجدوا غير القهوة. donc مالين العريس هما اللي فطروا ماليهم، الا كان كاش بنات ولا ما مشي باتوا بزاف، ومالين العروسة ثاني كيفطروا ماليهم، ومن بعد يجوا غير للقهوة وما يجيبوش بزاف. قلت لكم معلي ولا الغلا وكامل الصبوحي ولاو يجيبوا على الضيق، ما ولاوش يجيبوا، ما ولاوش يعرضوا. بكري كانوا يعرضوا حتى الجيران، كانوا يعرضوا حتى الجيران، العمات، الخالات، الدنيا عرس وخد اخر. mais دركا نقصت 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 بزاف بزاف بزاف، يعني كلنا غير الحاضرين، غير les proches proches. هذا ما كان. كانوا جابوا، دوك نوري لكم واش جابت العروسة. جابت حلوة، جابت كعكات، وجابوا مقروط، وجابوا كاطو تاع شوكولا، جابوا ثاني الطمينه اللي عندنا بزاف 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 ما شفناهاش في الصبوحي. هنايا العروسة جابت الطمينه، وهنا مالين العريس راهم يوجدوا في الحلوى. هذا الميلفاي سرباوه مع ال jus، كنت ما صورتوش، ولاتاي والقهوة وكامل سربينا كامل على بعض، القهوة مع لاتاي مع الطمينه مع المقروط مع كلش مع بعض. هنا ندى راهي دايه les papiers باش تسربيهم. نقول لك ونعاود لك يا ندى، ان شاء الله العاقبة للباك ان شاء الله باذن الله، كي اليوم ما بقى لهمش هذا الاسبوع. هاي لكم الحلوى اللي كانوا جابوها، وكانوا ثان جابوا الحلوى اللي تسربيها العروسة في الفوطه تاع الحمام، تسربيها للحضور، تسلم عليهم وتعطيهم الحلوى ودير لهم الريحة normalement. هذو هما الكعكات كما راكم تشوفوا، بيوضه مزينين بالورده rose حمراء. وهاي لكم الطمينه، مقروط ثانيك. انا والله حبه ما كليتها، ما عرفتوش وين طار لي ذيك الحلوه، شكون داها. هنايا كوكي راهي قاعدة مع حبيبتها، مع رميسة، مع حبيبتها وتصور. المهم صورت لكم شوية شويه. جميع وحده هنايا تشوف هنا من la famille، راهي تشوف في روحها، اي تتفكر روحها. هنا كامل la famille راهم طلعنا الفوق في برد الحال وكامل يستقهواو ويشربوا في لاتاي. درنا ثانيك la chaîne، شطحوا شوية وزهاو شويه، كان برد الحال ما شاء الله. هذه جارتي راهي توري، قالت لي ام خالي وريني، هاي لكم. وراهي جده هنايا اللي هي جداهم، يديروا طفيل وليد هو اللي يحزم العروسه، يقولوا باش هكذا العروسة كي ربي يفتح عليها وكامل تجيب وليد، يعني كالطفل كالطفله كامل ملاح. هاي ليكم هنايا يحزموها بخيط الروح ولا بسلسلة تاع ذهب، وبعدين يبداو يرشقوا لها ويبركوا لها بالدراهم، وهي دير الحلوة في هذه الفوطه تاع الحمام. هاي ليكم دير الفوطه وتعطي للمعزومين هنايا كامل، تعطيهم الحلوه. راهم يعاونوا في هذاك الطفيل، يعاونوا فيه باش يقفل لها هذيك السنيسله تاع الذهب. هاي ليكم. والعروسه نهار صبوحي تلبس قفطان شبيب هكا القفطان تاعها، يعني وتماكيي وتروح للحفافه وكامل، وتكون خفيفه، يعني ماكياج وحفافه ما يكونوش ثقال، يعني تكون عفسه خفيفه. راكم كامل تشوفوا معنا. بالنسبة للجاليه اللي راهي في الخارج شاركت معكم هذه الاجواء. بالنسبة للناس المغرب العربي ولا الوطن العربي ولا باش يشوفوا التقاليد والعادات تاع الجزائريين، هذه هي كيفاش يتباهوا بالعروسه تاعهم ويفرحوا بها ويبوركوا لها ويعطوا لها الدراهم، سواء يكونوا بالدينار ولا بالاورو، يعني كل واحد كيفاش يقدر يقيم العروسة تاعو، والواجد من الموجود، يعني الشيء اللي حاضر يعطوه لها. هذه يعني ماهيش توسه، توسه يكونوا مدوها نهار العرس كامل، لكن هذه غير يقولوا تبوريكا، يبوركيو للعروسه. وهنايا خلاص الصبوحي تاعنا وراهم يغسلوا في الماعن باش يعاودوا يرجعوهم. وهذه هي، ان شاء الله يكون عجبكم الروتين ولا ال vlog ولا العرس تاع اليوم. ان شاء الله خليوا لي تعليقاتكم وسمحوا لي اللي بطيت عليكم شويه. ما تنساوناش بالدعاء ان شاء الله يا ربي، وحاولت نحط لكم كلش، وسمحوا لي اذا رطيت كاش حاجه. يلا اخر كلام، سلام.